بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أحبائنا في قناتكم مبنيني. مبنيني شركة للأثاث متواجدة بالقليعة ولاية تيبازا. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. نظرا للطلبات العديدة لأحبائنا من خلال تعليقاتكم وبارك الله فيكم دومونديتونا les tables TV. اليوم في هذا الفيديو اللي ان شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم، جبنا لكم مجموعة من طاولات التلفاز ان شاء الله تنال اعجابكم. فضلا منكم يا امان احبائنا اشتركوا لنا في القناة ونحن في خدمتكم. Les modèles تاع les meubles TV اللي راهم exposés في ال showroom، نبداو لكم بعشاق اللون الابيض. جبنا لكم le modèle Star. قال le modèle Star اللي فيه deux dimensions، المقياس الاول 1 متر 50 ou bien la deuxième dimension 1 متر 20. شرح تفصيلي هذا الموديل. خشب المادة الاولية مخدومة بها ال modèle c'est le bois hêtre. فيه deux portes، يسار meuble TV ويمينه فيه deux portes avec deux étagères. في الوسط un tiroir avec deux emplacements تاع ال démo ولا بلاي ستيشن وما يشبه ذلك. هذا ال meuble TV المقاييس تاعو 1 متر 50، السعر تاعو 3 مليون 300، واصل عندكم حتى للدار، نذكركم 45 ولاية. Le même modèle في مقياس اقل اللي هو 1 متر 20، لا يختلف عن الاول. فيه deux portes à droite et à gauche avec deux étagères، في الوسط deux étagères et un tiroir بال glissière. الحاجة اللي تميز هذا ال modèle c'est le modèle Star، فيه les pieds تاعو بخشب le hêtre، فيه une petite touche de noir كيما القاعدة الزجاجيه تاعو في ال noir. ال modèle Star بمقياس 1 متر 50، 3 مليون و300، واصل عندكم حتى للدار. وفي la dimension 1 متر 20، 3 مليون، واصل عندكم حتى للدار. هذا اول modèle. Le deuxième modèle احبائنا c'est le modèle King. هذا le modèle King متوفر في ال un mètre 50، متميز باللون البني flammage بال noir. حاجة يتميز هذا الموديل احبائنا انه الباب تاعو droite و gauche هي le côté تاع ال meuble TV. كي نفتحوا لكم الباب droite تصيبوا فيها étagère بزجاج، الباب gauche كيما الباب droite étagère بزجاج وتشكل le côté تاع ال meuble TV. في الوسط عندكم deux étagères و un tiroir، la face تاعو زجاج بال fumé، les pieds تاعو بخشب le hêtre ومرفود على الارض، حاجة تعجبكم بزاف. هذا le meuble TV اسمه c'est le modèle King، السعر تاعو 3 مليون 100، واصل عندكم حتى للدار. Le troisième modèle احبائنا c'est le modèle Solo. هذا الموديل يتميز مقياس 1 متر 20، la couleur تاعو c'est le marron clair. عندكم باب à droite et باب à gauche، un tiroir في الوسط avec une seule étagère. السعر تاع le modèle Solo في ال un mètre 20، 2 ملايين و500، واصله عندكم حتى للدار. احبائنا ال quatrième modèle في مبليني c'est le modèle Regalo. هذا le modèle تاع طاولة التلفاز فيه مقياسين، دائما في اللون البني. عندكم 1 متر 50، فيها deux portes à droite et à gauche avec des étagères، في ال milieu deux étagères et un tiroir. الحاجة اللي تميز هذا طاولة التلفاز انه فيها un découpage بزاف شباب في اسفل الطاولة، même les pieds تاعهم فيهم un découpage avec un patinage، وهنا motif مميز، الخلفية تاعو زجاجة كحلة. هذا السعر تاع ال meuble TV في ال un mètre 50، 2 ملايين و800، وصل عندكم حتى للدار، c'est le modèle Regalo. وال un mètre 20 نفس الشكل، 2 ملايين و400، واصل عندكم حتى للدار. ال cinquième modèle احبائنا، كنتوا طلبتوا لنا في القناة طاولة التلفاز تتميز انها عالية بزاف. جبنا لكم طاولة التلفاز المقاييس تاعها un mètre 50، اسم الموديل سيمبا. الموديل سيمبا هذا عالي بزاف. عندكم porte à droite، une porte à gauche، فيها deux étagères bien sûr، في الوسط deux tiroirs بال glissière avec deux étagères. يجي ال démo تاعكم هنا، بلاي ستيشن، فيديو تاعكم تلقاوه هنا. هذا le modèle اللي فيه un mètre 50 وجاي الارتفاع تاعو عالي، السعر تاعو 3 مليون 300، واصل عندكم حتى للدار. Le sixième modèle احبائنا هو الموديل تاع الشبكة. هذا le modèle تاع الشبكة متوفر. بال 1 mètre 50، فيه porte à droite et à gauche avec des étagères، في الوسط deux étagères، un tiroir بال glissière. هذا الموديل تاع الشبكة فيه مقياسين، 1 mètre 50، 2 مليون و800، واصل عندكم حتى للدار. الصور تاع le même modèle في ال 1 mètre 20 تلقاوها على الشاشه، والسعر تاعها 2 ملايين و400، واصله عندكم حتى للدار. احبائنا، le septième modèle، عشاق اللون الابيض ما نسيناكمش. la dimension 1 mètre 20. هذا le modèle بزاف شباب، مرفود على الارض على غير جميع les modèles. عندكم à droite et à gauche une porte فيها deux étagères بالزجاج، في الوسط un tiroir avec glissière. هذا الموديل في اللون الابيض، عشاق la couleur blanche، مقياس 1 mètre 20، السعر تاعو بزاف شباب، 2 ملايين و500، واصل عندكم حتى للدار. احبائنا، ان شاء الله الفيديو تاع اليوم اللي عرضنا لكم فيهم طاولة التلفاز، سبعة les modèles avec عده مقاييس، ان شاء الله نال اعجابكم. نذكركم باللي Meublini دائما في خدمتكم. رقم الهاتف تاعنا 06 62 29 96 58. احبائنا، فضلا منكم ان اشتركونا بالقناه. موعدنا ان شاء الله فيديو اخر، منتوج اخر. احتراماتنا والسلام عليكم ورحمة الله.